موقع أشكين. شكرا على الاستضافة. بخصوص رئاسة مجلس الأمن والسلم الإفريقي التابع للاتحاد الإفريقي بداية هذا الشهر أي اليوم من طرف المغرب، وذلك بالتزامن مع الدورة العادية 37 للاتحاد الإفريقي الذي ستنظم 17 فبراير المقبل بأديس أبابا إثيوبيا. لابد أن نشير أن هي ليست المرة الأولى بل هي المرة الثانية، وهذا شرف للمغرب وتكليف أيضا من طرف الشعوب الإفريقية، مما يعكس الثقة التي تمتع بالمغرب كامتداد لرؤية العهد الجديد لجلالة الملك منذ توليه العرش، والتي بدأت من خلال مجموعة من الزيارات من قبل إلحاح مجموعة من الدول على المغرب وطالبها له بالعودة إلى بيته الإفريقي الكبير. وتعلمون جلالة الملك قام بزيارة مجموعة من الدول، بل أكثر من هذا وذاك. كلنا نتذكر خطاب المسيرة الخضراء من السنغال. إذن هي استراتيجية امتدت لقرابة عقدين من الزمن من أجل إعادة المغرب لعلاقة الإفريقية، وكذلك إيمان المغرب العميق بأن قوته من قوة الأفارقة. المغرب من خلال مجلس الأمن والسلم الإفريقي التابع للاتحاد الإفريقي حاول وسيحاول نقل تجربته في علاقته مجموعة من المنظمات الدولية. مثلا كما تعلمون المغرب الآن يترأس لجنة حقوق الإنسان بالأمم المتحدة، بالإضافة إلى مجموعة من المنظمات الدولية سواء اقتصادية أو مرتبطة بالسلم القاري والدوليين. من المغرب كما أن المغرب اشتغل أيضا على مجموعة من النزاعات كما تعلمون في شمال أفريقيا. المغرب من خلال دخوله للاتحاد الإفريقي كان من خلال رؤية ودراسة من طرف الخبراء المغاربة لمكان الخلل في العمل المشترك داخل هذه المنظمة من خلال الخبراء المغاربة قصد تصويب الانحرافات التي شهدت هذه المنظمة، وذلك من خلال هيمنة بعض الدول مع الأسف خدمة لأجنداتها على السياسة الإفريقية. ليبيا مثلا، كينيا، الجزائر، جنوب أفريقيا، وذلك من خلال سياسة الإرشاء. المغرب اختار استراتيجية أخرى وتتمثل بالدرجة الأولى في تنمية الاقتصاديات هذه الدول، على اعتبار أن هناك دراسات استراتيجية بأنه إفريقيا ستكون مستقبلا رافعة الاقتصاد الدولي. بالتالي أن المغرب اختار ويعتبر أنه لا تنمية بدون أمن، وفي نفس الوقت لا أمن وسلم بدون تنمية المواطن الأفريقي، أي بعبارة أخرى هي علاقة جدلية. رؤية المغرب أيضا تتميز بنقل خبراته على المستوى الأمني. تعرفون قوة المغرب على مستوى مكافحة ملف الإرهاب، أيضا استراتيجيتها على مستوى الهجرة، دعم مجموعة من الدول على مستوى الغذاء من خلال توفير الأسمدة وتوفير معامل الأسمدة، بالإضافة إلى الجانب الاقتصادي المرتبط بفك الحصار على مجموعة من الدول
جنوب الصحراء في علاقتها بالمحيط الأطلسي في إطار استراتيجي شاملة صلبها هو أنبوب الغاز الإفريقي. نيجيريا المغرب. إذن ثقة المغرب التي يتم التعامل من طرف الفرقاء الإفريقيين بالإضافة إلى عمقه التاريخي إفريقيا وعمقه الديني إفريقيا المتمثل في إمارة المؤمنين، كلها عوامل تعكس ثقة المغرب ليس من طرف الأفارقة فحسب، بل طرف مجموعة من الدول المؤثرة على العالم يعتبرون أن المغرب شريك موثوق. كما أن المغرب يبعد مجموعة من القضايا التي ترتبط به خدمة للمشروع الإفريقي. إذن كل هذه العوامل ساعدت وتساعد المغرب في ربح مجموعة من التحديات وفي ربح مجموعة من النقاط في علاقته مع الدول الإفريقية، وفي نفس الوقت تقوية الدول الإفريقية على اعتبار أن المغرب ينظر إلى أن قوته تكمن في قوة الأفارقة، كما أن قوة الأفارقة تكمن في قوة المغرب على اعتبار أن المغرب هو بوابة إفريقيا. يعني نتمنى يعني أن هذه الرئاسة أن تكون لها نتائجها الإيجابية من أجل تسريع وزيرة نهوض الأفارقة، وطبعا ستحقق بشكل مباشر تحقيق تسريع السير الحثيث للمغرب في طريق النمو، خصوصا كما أسلفنا أن لديه مشاريع هيكلية كبرى ويحظى بتوافقات من طرف مجموعة من الدول الكبرى. تذكر أخيرا الاجتماع الروسي الإفريقي أو الاجتماع الإيطالي الإفريقي إلى غير ذلك، مجموعة من الاجتماعات التي كان فيها المغرب فاعلا، مما يعكس رؤية أيضا الاتحاد الأوروبي للمغرب، ويعكس أيضا جدية المغرب في مكافحة الهجرة بشكل مختلف، حيث المغرب يرى بأنه معالجة إشكال الهجرة أيضا ترتبط بتنمية إفريقيا والحفاظ على استقرار الدول وتنميتها، مما يحافظ على استقرار المواطنين في دولهم، وبالتالي هي خدمة غير مباشرة لحل إشكال الهجرة. المغرب أصبح قوة رائدة على المستوى الإقليمي، وأيضا هذا المجهود الإفريقي قد لو تكون له مجموعة من النتائج الإيجابية في إطار تعاون رابح رابح للمغرب مع الأفارقة، كذلك في إطار الشراكات، وباعتبار أن المغرب صلة وصل بين أوروبا وبين إفريقيا من جهة، كما أنه الآن يعتبر البوابات الكبرى التي تراهن عليها أمريكا، القارة الأمريكية، سواء في شمالها والتي تزعمه الولايات المتحدة الأمريكية، أو مجموعة من الدول على رأسها البرازيل ومجموعة من الدول في أمريكا اللاتينية التي تراهن على المغرب باعتباره من جهة بوابة إفريقيا، ومن جهة بوابة أيضا للبحر المتوسط، سواء في ميناء طنجة المتوسط المستوى الاقتصادي أو مشروع ميناء الداخلة مستقبلا.
شكرا موقع أشكين على الاستضافة مجددا، وإلى الملتقى. قبل ما تخرجوا ما تنسوش تابوناو في قناة أشكاين وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد في الحين. إذا عجبكم المحتوى بارتاجيوه مع أصدقائكم، ولمزيد من الأخبار تيليشارجوا تطبيق أشكاين من بلاي ستور وأب ستور.